عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد وروتين جديد. نبداو بالصلاة على النبي. صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كتعاودوا الغزالة ديالي، اموركم بخير. المهم البنات، جاب لي ايوب الحوت عاوتاني الصمته، حيت البنات داك النهار عجبات وداكشي صافي وعاود جابها البنات. اول حاجة البنات درتها، سلقت خيزو باش غادي ندير ان شاء الله غندير هذا، غندير العصير. خليكم معايا، غنشارك معكم فطور اليوم étape par étape. هانتوما الغزالة ديالي، اول حاجة درت هنا الحسوه ديال البلبوله، درت شوية زيت البلدية ومليحه وبزار، خليتهم تيطيبوا في الماء صافي، وزدت البنات البلبوله هاي صافي. الغزالة ديالي، كل نهار كندير حاجة. شوفوا البنات، راني سلقت الباربه، عمرات لي الدنيا، وسلقت الروز، ها هو سلقت الروز على حسب شلاضه، وسلقت البنات خيزو حتى هو على حسب شلاضه صافي. البنات، غادي ندير اول حاجة غنديرها دابا هي العصير، حيت هو اللي كيشد لينا الوقت في البرودة، هو اللي غنديرو دغيا صافي. البنات، غادي ندير فيه خيزو والباربه والليمون والخيار، هادشي اللي كاين. الغزالة ديالي، دابا غادي ندوز نصايب الباربه، غنقطعها مكعبات. صافي، نقطع الباربه البنات ونرجع معكم ان شاء الله، ما كنبيش نطول لكم في الفيديو. الغزالة ديالي، غادي ندوز دابا، ها انتم الباربه راه صايبتها. شو غندوز دابا نصايب الروز، ها هو تسقطر، غنديرو شوية طونه البنات، شوية طون، بحال هكا. ندير القياس اللي غادي يقدنا في الطون في الروز. هاد البواطه الطون البنات راه كتبقى بالزيت ديالها، ما كتخسر ما والو، دايرها غير في الثلاجة وصافي، ما كتخسر ما حتى شي حاجة. درت جنت واحد المعيلقه هنا صافي. البنات، غادي ندير maïs، maïs هي غسلتها مزيان، صفيتها من داك الماء وغسلتها صافي. البنات، غندير هنايا شوية الملحة والبزار صافي، الملحة والبزار، وغادي نزيد البنات واحد معلقه ديال سميتو ديال المايونيز. ايوب يلاه جاب ليا البطاطا البنات، oui ماشي ايوب، نوض لوسي صيفط ليا البنات ايوب مطيشه والبطاطا حيت ما نطلعش السوق، قلت لي صيفط ليا باش نتقدى باش نقضي بين ما طلعت انا للسوق. حتى نمشي اليوم البنات، الساعة ما قدرتش، ما نحسش البارح مزيان ما مشيتش صافي. الغزالة ديالي، درت هنا معلقه ديال المايونيز صافي، وغادا نخلط هادشي وغنديرو في الثلاجة يبرد. راكم عارفين هادشي ضروري خصو يبرد. هانتوما الغزالة ديالي، البطاطا يلاه صيفطها ليا ايوب، قطعتها وغسلتها، غنديرها دغيا تسلق البنات صافي، وغنخلطها مع خيزو. ما غنديرش خيزو بوحدو وبطاطا بوحدها، غنديرهم البنات مع بعضياتهم، لحقاش لا درت خيزو بوحدو وبطاطا بوحدها كياكلوا ليا ولادي البطاطا وكيخليو ليا خيزو. ضروري غنخلطهم وندير لهم بصيله وهذا شوية الربيع وداكشي وصافي، وباش ياكلوهم البنات مجموعين صافي. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. الحسوه هي كطيب دابا، قلت لكم غادي ندوز نشرب من الحوت. حسوه البلبوله البنات كتجي زوينة. غندوز دابا البنات نشرب من الحوت، غندير له التتبيله اللي كندير ليه ديما الصمطه، غندير ليها غير الملحة والبزار والكمون فقط البنات، كتجي زوينة. هادشي اللي غندير ليها. غنغسل دابا الحوت ان شاء الله ونرجع معكم. المهم البنات، الحوت غسلته، غادي نهز القياس البنات. هنا راه كاينين جوج صمطات، غندير وحيده صافي، وتقريبا النص ديال هاد الكمية غنديرها، والشي الاخر غادي نخليه البنات. هذا غنخليه البنات مرة اخرى. غندير هذا البنات حيتاش ديك النهار جاب اي بوحده جاتنا هي هذه قد مع قد في الفطور البنات صافي. درت البزار، غندير شوية الكمون وغنكثر الكمون البنات، هو اللي كيعطي داك le goût زوين في الحوت صافي. وغادي ندير مليحة من تيكونوا يدي فازكين تنهز بالغبار صافي الغزالة ديالي، وغادي نخلط هادشي. صافي. صافي وغادا ندوز نقلي ان شاء الله. صافي الغزالات ديالي، غادي نصيب شلاضه المعروفه، مطيشه والبصله. البنات، حنا راه تنبغيوها كي قلت لكم بهذا، بالماء ديالها، ما غاديش نعصرها ما والو. صافي تنحيد لها القشره، حيت انا البنات ما تناكلش القشرة المطيش. صافي بقى ليا البنات غادي ندير الحليب في هذا نيدو في الحسوه، وغادي ندوز نقلي السردي هذا الحوت. راني وجدت المقله هنا باش نحيد البطاطا. صافي ونعمر اتاي ويكون الفطور ديالي موجود. الغزالات ديالي، راه ايد هنا وايد هنا وايد هنا. دابا غنقلي الحوت، غندوزو في ال four طيب. صافي غنقليه. راه التصويره البنات راه ماشي كنتسناو حتى كنديروا واحد الحاجة اللي كندوزو لحاجة اخرى، لا، راه كنخدمو هنا وهنا وهنا باش كنربحو الوقت. انا راه حتى فات العصر اللي دخلت الكوزينه. كنجيبو مع المغرب قد قد البنات باش نحط داكشي سخون. صافي حيت ما يمكنش البنات الحوته تعاودي تسخنيه، صافي راه خاصها تحط سخون حتى سخون. اخر حاجة غنديرها هي واتاي. اتاي تا هو البنات ما كيعجبنيش مسخن، صافي كندير اتاي هو اخر حاجة كنديرها. البيض حتى هو كذلك، الا كان بيض اخر حاجة كنديرها. اليوم ما درتش البيض البنات، كاينه الحوت كاين الشلاضه ما غياكلو كاع، او لا بقى انا ما كنعاودش نسخنو البنات، صافي كنرميه. donc كندير داكشي اللي كيتكال. صافي نغدر ندير بحال هكا وغتبقى هاد المقله. صافي البنات درت انا بصيله بصيله هنا في المطيشه، بصيله هنا في البطاطا. صافي غادي ندير التوابل، الملح البنات، الكمون، البزار، شوية الزيت، شوية الخل، وصافي. ها البزار، الكمون، مليحة. شوية الزيت البنات، ما درتش الزيت في القريعات. صافي شوية بشوية البنات، البطاطا اللي كتكون ناشفة ولا لا معلقه فيها الزيت على حسب نتوما الكمية اللي عندكم البنات. صافي وغادي نخلط البنات ونديرهم في الثلاجة يبردوا على ما يوصل وقت الفطور. صافي الغزالات ديالي الحوت كيتقلى ها هو، غنعمر اتاي. صافي نوجد الطبيله ديالي، الحسوه موجودة درت فيها الحليب. صافي الغزالات ديالي غنعمر اتاي، غنحط ان شاء الله الطبلة ديالي ديال الفطور. صافي الغزالات ديالي البريدة راه كتشحر المقراش ولا حاج وبالزيت البنات. صافي الحوت ها هو كيتقلى. صافي وغادي نبدا نحط الطبيله ديالي، نبدا نحط الشليضه وداكشي ديالي. صافي الغزالات ديالي غنبدا ان شاء الله نحط الشلاضه دابا باش نقاد الميده ديالي ديال الفطور. صافي الغزالات ديالي بديت كنحط الشلاضه، حتى وليدات درت لهم البنات البيصلات حيت كيبرزطوا باباهم. هكا شوية شوية البنات وصافي. ولادي اصلا ما غياكلوش الباربه، غادي نحط عليهم وصافي. صافي البنات غادي نحط دابا البطاطا خيسو، قلت لكم خلطتهم مع بعضياتهم باش ما ياكلوش ليا البطاطا وخلوا ليا خيسو. درت معاهم بصيله كي قلت لكم شفتوا. الغزالة ديالي حطيت الشليضه، غادي نحط شوية السلو وداكشي. صافي نحط الطبيله ديالي على ما يأذن الاذان. الغزالة ديالي ها هي طبيله الفطور ديالنا. يلا جاب لي ايوب الباريزينو المخمير حيت ما عجنتش البنات، ما بقاش عندي الدقيق ومازال ما مشيتش تقديت. وصافي الغزالات ديالي، هانتوما الشليضه، الحوت، اللهم بارك، salade marocaine، شوية الحلوه، ما حطيتش السلو غادي يبقى البنات. صافي واتاي والعصير ديال الباربا والليمون والخيار وخيزو وميها بطبيعة الحال. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي، وبصحه فطوركم الغزالات ديالي. المهم الغزالات ديالي، انا رجعت معكم الفطور البنات. مشيت عند الوالده، خليت الماعن، خليت كلشي البنات، حيت شداني لوسي كان زربان، صافي ما بقاش ليا الوقت فين نغسل الماعن. مشيت عند ماما وشفت خواتاتي، شحال ما شفتهم البنات، قبل رمضان ما بقيتش شفتهم. صافي اللي جيت البنات غسلت ديالي، غسلت الماعن، صبنت، مسحت البنات هاد la plaque cuisson، مسحت بهاد البنات. هاد ال produit خطير، هذا البوط خطير البنات، هذا واعر واعر واعر. المهم الغزالات ديالي، صافي قاديت الماعن، غادي ينشفوا، غنمسح ونردهم بلاصتهم. مسحت هاد البلاصه، صافي غزالات ديالي. هانتوما انا حاطه الحلوة واتي داكشي اللي رديت دابا. وصافي الغزالات ديالي، دابا غادي ندوز نصايب معكم الرايب، خليكم معايا. طلب بزاف ديال البنات بغاو الرايب. غندير هنا جوج معالق السكر، صافي غادي نخلط. هذا ايترو د الحليب البنات، ايترو د الحليب، ندير جوج معالق السكر. صافي الغزالات ديالي، غنخلطو نخليه تيغلى تيفيض. بالنسبة للمقادير ديال هذا ديال الرايب، هما البنات المقادير قلت لكم ايترو الحليب درت فيه جوج معالق ديال السكر، نتوما ديروا السكر حسب الرغبة. عندي البنات هنا واحد ال bol ولا كاسرونه ولا داكشي اللي كاين، درت فيه ايترو د الماء، ايترو د الماء هنا، ايترو د الماء. عندي flan، ديروا البنات نكهة البنان، انا عندي ما بقاش عندي البنان، عندي ال vanille، عندي ال vanille، عندي دانون البنات، عندي جوج ساشيات ديال هذا ال vanille، دانون vanille، جوج ساشيات vanille وحليب بودر. هادشي اللي بقى عندي، بطبيعة الحال السكر. نبدا على بركة الله البنات. غندير انا 5 المعالق تاع السكر حيت حنا كنبغيو الحلاوه. هاد البنات راه كنت ما غنشاركوش معكم، ما عرفتي البنات بقاو كيسولوني. انا عندي هاد الكبيرة البنات، هاد الكبيرة تاع 3 دراهم مع 3 دراهم ونص ما شنو، غادي نديرها نصها البنات. انا كنت شريتهم مجموعين مع واحد البواطه، ديك شريت ما عرفتش الثمن ديالو فردية، راه كبيرة، غندير نصها ونخلي نصها بحال هكا. ها بقى النص ديالها هنا البنات، شوف ريحه la vanille واعرة فيها البنات. صافي درت نصها وغنخلي نصها ندير به بعد غدا، حيت النهار ايه ونهار اللي كندير الرايب. المهم الغزال ديالي، عندي جوج ساشيات ديال ال vanille، سكر الفانيلا، نتوما ديروا السكر vanille ولا ديروا ال vanille سائله ولا اللي عندكم ديروه. صافي الغزالات ديالي بحال هكا. هذا راه فيه السكر، راح يحركو باش ما يبقاش هاك لتحت. صافي الغزالات ديالي، غادي نحرك هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان حتى يذوب هذاك السكر بحال هكا. نخلطو ونرجع معكم باش ما يكونش الصداع. الغزال ديالي انا غنديرو 4 المعالق تاع سميت. انا غندير هاد الكمية اللي بقات، اكيد غيكون 4 هنا. ديروا 4 المعالق تاع الحليب ديال النيل، صافي. ودانون البنات، دانون هذا فيه واحد الماء، ديروه بالماء ديالو. صافي الغزالات ديالي، السنيده بقات لي. المهم الغزالات ديالي غنخلط دابا هادشي كامل مع بعضياتو، خلطو مزيان حتى ما يبقاش البنات نساج من العناصر، ما يبقاش هاد الكويرات تاع نيدو. خلطو مزيان البنات. صافي الغزالات ديالي، الحليب ها هو بدا كيفيض، شو تيطلع ماشي غير يسخن، غيفيض نيت. شتو ها هو جاي، شتو البنات ها هو جاي فيض. صافي الغزالات ديالي، شوفوا هاد المحلول خلطتو البنات دابا هذاك نيدو كامل. صافي حدو سخون البنات، غنكبو هنا. ما تنحيد ليها البنات لا فراره لا الرغوه لا والو. صافي كنكب كامل، كنخلط عاود واحد التخليطه خفيفة بحال هكا. كنسجم ثاني داك الحليب مع داك الماء ودوك العناصر. بحال هكا صافي البنات. وغنجيب كوكوط ديالي. الكوكوط انا كندير في كوكوط، نتوما ديروا فاش ما بغيتو. انا كندير البنات في كوكوط حتى شي اللي كتجيني غادي كتسد مزيان، نتوما ديروا في السطيل، ديروا فاش ما بغيتو. صافي البنات وغادي نخوي هذاك الشيء كامل هنا. صافي الغزالة ديالي خويتو كامل. غادي ندير غنسد الكوكوط بحال غنطيب شي حاجة بحال هكا، نسدها مزيان وندير الصفاره البنات ضروري، وغندير واحد المنديل ولا شي حاجة بحال هكا. اللي غادي ندير مانطا البنات، مانطا صغيرة تاع ولادي، غندير نغطي بها من الفوق ونخليه هنا في الجنة، هنا فوق الرخامه البنات، هنا ولا في هاد الجهة. صافي الصباح البنات كيكون موجود مع ديك 12 الوحدة كيكون موجود، ما بين 8 سوايع حتى 12 ساعة كنخلوه وصافي. هو قد ما خليتو قد ما مزيان. وراه فاش كتحلوا عليه كتعاودوا ديروه في الثلاجة راه كيعاود يزيد يعقد البنات. صافي بحال هكا غندير واحد المونطو ونخليه حتى الغد ليه. فالغزالات ديالي راه سديت عليه فما ينطيح هما شفتوه. ان شاء الله غدا مع الصباح ملي غادي نفيق مورا الظهر ولا مع الظهر غنحل عليها البنات ونشاركو معكم كيفاش جا ان شاء الله. هادشي اللي كاين البنات، وغادي نختم معكم ديك الساعة الفيديو حيت ما يمكنش دابا يلا درتو راك شفتو خاصو يبقى ما بين 8 سوايع حتى 12 ساعة وصافي. الغزالات ديالي هادشي اللي كاين، تبعوا تتشوفوا الفيديو، تشوفوا البنات الريب كيفاش جا. المهم الغزالات ديالي دابا النهار الاخر البنات، ها هو الريب غادي نحل عليه دابا معكم. صافي البنات تقريبا شي 12 ساعة. اول ما كتحلوا عليه كيكون بحال هكا البنات، اول ما كتحلوا عليه صافي خلطوه البنات راه كينسجم. مازال غادي يعقد من غادي يدار في الثلاجة، غيعقد مزيان. هانتوما البنات شوفوا ايوا هكا غادي نديرو في هذيك البواطه البنات. صافي غنديرو في الثلاجة باش يعقد مزيان. الغزالات ديالي هذه الكمية اللي خرجت ليا هي، غنديرو دابا في الثلاجة راه محدو كيبرد وهو كيعقد البنات. وصافي الغزالات ديالي، الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايكاتكم ودعمكم تعاليقكم الزوينة، وبسلام عليكم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.